فبعد بعد هذا الاجتماع اكتسبت ثقة كبيرة من المانجمنت. يعني أعطوني ثقتهم بشكل عام، فبديت أشتغل بشكل أريح شوي. فالآن أنا أثبت، بعدين هذا عطى ثقة حق موظفيني، لأن أنا بالنسبة لهم مدير جديد. فالموظفين كانوا على اني انا هذه هم كنت اعرضها دائما حتى في لما نعطي تدريب دورات تدريبيه، اقول لهم مثال الموظفين اول الايام كان عندهم احباط غير عادي. وقال لي ترى من اول مدير تي ويفشل في الاداره. ايه، فاحنا يعني good luck if you want to make a change يعني عندنا في هذا الاداره. فكان فيهم احباط كبير. فانا بالنسبه لي هذا التغيير المشروع مش بس عشان المانجمنت يكون واثق، يعطينا ثقته، هم انا كان موظفينا يثقون فيني. صحيح، ناخذ منه. فكان صحيح. هذا الكويك وين كان جدا ضروري. هذا حتى يعني ترى في اي عمليه تشينج، عمليه تغيير بشكل عام، اعمل شك، اعمل لك سنس اوف ايرجنسي قويه جدا، اعمل كواليشن. لان اعطيك الفكره، راح اكمل لك على الكوتر موديل. الكواليشن هذا ايش عمل لي مع السيلز. احنا بعد ما كسبنا ثقه موظفيني، صار الموظفين الان معطيني كل انتباههم. بس بهمش بس بدي اذكر المشاهدين على كلمه انت حكيتها جوهريه بصراحه، انه ايش انت بتقدر تضيف للمكان، مش المكان هو اللي بيضيف عليك. فانت you have really walked the talk من هاي الناحية، انك انت اضفت للمكان. فصار عندي الان في ثقة من الموظفين في المنهجية اللي انا معي، فصار يبون يتعلمون. فقلت لهم الان لازم اعلمكم المنهجية بشكل قوي جدا، لان انتم راح تعلمونها للناس، لكل الستاف في البنك. فقعدت معاهم يعني extensive تريننج بيني وبينهم، 1 to 1 كوتشنج حق موظفين اللي عندي. هذول your employees my employees. فقاعد اعطيهم خلاصه الفكره المنهجيه العمل الليني، كيف يتم التغيير، كيف اتعامل مع الناس، كيف انت تتقابل فكره الناس، شلون ابدي اكتب الستيتمنت اوف ايرجنسي. انا الحين في كل تشينج الان عندي منهجيه. احنا عندنا نستخدم structured charter project charter اسمها A3. هذه لين مانجمنت تكنيك او فريم ورك A3 charter. ال A3 charter عباره عن ورقه ال A3 هذه، حجم ورقه ال A3 يكون فيها كل قصه المشروع في ورقه واحده من البدايه الى النهايه. تبدي من خلال الفرصه، شنو فرصه العمل، احنا نسميها الفرصه التطويريه للعمل. فمن خلال الفرصه هني السنس اوف ايرجنسي تكتبها. بعدين تبدي انت يو ووك ثرو لما تعمل لك تيم وتعمل لك تبدا الكواليشن. بعدين يو ستارت تو ديستريبيوت، تتكلم بالفيجن وتبدا تحاول كوميونيكيت وتبدي مراحل التغيير. فدربت الموظفين بشكل يعني ستراكشر، طبعا ملح بشكل يومي، واشتغلت بشكل مباشر مع مدير السيلز مره ثانيه. انا ابي اعمل كواليشن قوي جدا، وابي اعمل قصص نجاح باقصر وقت ممكن. فكان هذا يعني هين مدير السيلز فتح لي الابواب، يلا قال خلينا نعمل. عملت معاه في 2017 اللي هي السنه اللي انا دخلت فيها 7 مشاريع. فاحنا كملنا المرحله الاولى. انا كنت ابي اعمل كواليشن على اساس الكواليشن هذه انا بشوف انا ابي اوسع مرحله الكواليشن، ابي احاول اخلي باقي الادارات تتفاعل مع الاداره اللين الجديده هذه. هلا هاي انت بتحكي بعد الاجتماع اللي حصل والسكسس اللي عملته على مستوى السينيور مانجمنت مع بوبيان. بالضبط. صار في سؤال بس فكره اللي هو هلا انت اشتغلت وان انيشيتيف مع السيلز ديبارتمنت، صح؟ هذه في البدايه، نعم، قبل عرض الاستراتيجيه، نعم. زين. سؤال بس، انت بعد السكسس اللي هي of this first initiative، موظفينك they started believing in the concept and صح، صار عندهم belief. بالضبط. الموظفين شاف عندهم belief، نعم. طب هلا انت من تحسسك مع الموظفين وشغلك معاهم اللي هم موظفينك انت، they all became believers
وصاروا بدهم يشتغلوا معك وخلص they all، ولا بتطلع هيك واحد منهم او اثنين ستيل اوكي انت هلا لسه انت ما شفتش اشي، احنا we've been there for so many years. بكره يعني ايش اسمه يعني هيك عرفت. so نعم. what happened؟ لا شوف، الموظفين طبعا هذه في البدايه كان عندهم شك ان شلون راح تشتغل. اللي قبلك يعني they failed miserably وما قدروا يحققون اي اهداف. لا، فعشان كذي المشروع الاول اللي عملناه اعطاهم ثقه الان في العمل. فهم يعني لما شافوا اول مشروع صار في نجاح، شافوا ان انا كشخص جاي عندي معلومات وعندي فريم ورك وعندي تكنيكال نوليدج، هني شويه تغيرت الفكره. في توجه انه طيب يعني ايش راح نسوي؟ يلا احنا معاك. يعني احنا حتى هم كان عندهم ترى هم يعني مثل ما تقول دافع انه يبون يغيرون. اوكي. مش عاجبهم وضعهم، مش عاجبهم وضع الاداره كان. فهم يبون يعملون التغيير. فصار في تفاعل، يعني يبون يتعلمون منك. بس بالبدايه المشاريع اللي احنا نشتغل عليها البدائيه كانت الكواليتي تبعها يعني جودتها مش مثاليه. يعني قاعد نعطي احنا اقل ما يمكن على اساس المشروع يمشي بشكل يعني منطقي وجيد. الموظفين للحين ما عندهم المعلومات والستركتشر، المعلومات القويه اللي يقدر يبني عليها بروسيس ويبني عليها روت كوز اناليسيس ويسوي تحليل ويعرف يحلل داتا ويعرف يرسم بروسيس لوجيكلي ويعرف. يعني هذه كلها ما عندهم الخبره اللي تبني جوده مشروع يعني اند تو اند. فاحنا في البدايه انا كمعلم كمدرب لابد ان تاخذ مع الموظف خطوه خطوه، تاخذه من ايده، تكبر انت، تكبره شوي شوي، ترفع المستوى الجوده معاه خطوه بخطوه. ما ترفع، ما هي انا كمدير جديد وفجاه اقول له انا الكواليتي ماليني وانت عاد اصعد لي وتعال اضغط عليه، اعمل عليه ستريس واعمل عليه يعني ضغط نفسي. فهذا مو محمود صراحه، مو صحيح. وانا شفت كثير من المدراء ممكن يجيك يعني على اساس يبين قوه المدير والكواليتي، تلقى يضغط على الموظف انه يا تصعد لي فوق يا احنا راح يطوفك القطار، احنا يعني انت راح اطلعك مثلا او نستبدلك بشخص اخر. انا كان من ضمن، وهذا صارحك يعني احنا من ضمن اهدافي كمان والجوي اللي انت تبني الشيء، انك تبني موظفين من ولا شيء. هو كان ما عنده فكره عن الموضوع نهائي، وانت تحاول تبني السكيل سيتس، تبني المهارات هذه في الموظف، وتخلي الموظف هذا تشوفه يكبر ويصير ماهر في العمل خلال الفتره معينه، ويصير قادر على القياده وقادر على التاثير وقام يستخدم مشاريع. فهذا بالنسبه لي كان جميل. يعني هذا is another achievement. another achievement، مو بس الاداره. يعني هذا كان احدى الاهداف اللي كانت في بالي. مو الهدف اني اغير ستاف واجيب بروفيشنالز بالمجال ونشتغل. فهذا كانت متعه التغيير اللي انا داخل فيها كنيو كارير بلان. يعني هذه كانت احدى الاشياء الممتعه. فارجع لك على موضوع السيلز، فاحنا رحنا اشتغلنا معاهم مره ثانيه، عملنا مشاريع، وكان هدفي من وراء الكوليشن مال السيلز اني اسمع واوري باقي الادارات ايش احنا قاعدين نسوي. فلما يصير المدراء الثانيين في الادارات تشوف انت اللي اشتغلت مع السيلز، يقول لك طيب تعال انا عندي، انا عندي كمان، تعال اشتغل معاي. وفعلا هذا اللي صار. فتحنا اداره الاوبريشن، فبدينا نشتغل مع الاوبريشن ونشتغل مع السيلز شوي شوي. رحنا عملنا سميناها الوول اوف فيم. خلصت لي يمكن 7-8 مشاريع عشان نعمل ممر، والممر اللي يمرون فيه المانجمنت. عملنا لوحات فيها كل المشاريع اللي تم الانتهاء منها، وقبل وبعد، ونحط صورة الموظف والإنجاز اللي سواه. كانت بالنسبة لهم هذه صدمة. تيجي الصبح تلقى شغلات معلقة، فقامت الناس توقف وتشوف صورها. صاروا الناس يصورون مشاريع يحطونها بلينكد ان، يحطونها يطشون حق زملائهم واتساب جروبس والحكي صارت سوشيال جروب بالضبط. فصارت سوشيال. فصارت الادارات الثانيه تتصل. تخيل كان هذا هم رساله حق الموظفين. كان الموظفين قبل يقولون احنا كل ما نروح مكان يطردوننا، ما كانوا يبوننا.
صاروا هم يا الله. الحين صاروا الناس كل من تعال احنا عندنا كذا، تعال اشتغل معنا، تعال اشتغل معنا. فصار معانا انيشيتيفز، يعني احنا دخلنا على 2018 صار عندنا انيشيتيفز يعني اعداد ما تتصور، يعني كميه الاوبورتونيتيز احنا نسميها الفرص للتغيير. فصارت 2018 كانت استراتيجيه تعزيز الفندمنتال والاساسيات اللي احنا جينا فيها. ابي اقوي الموظفين، ابي اللي هم الفاونديشن، ابني الموظفين بشكل قوي، ونفس الوقت ابي اعمل مشاريع بشكل كبير. فاشتغلنا في كل ارجاء البنك، عملنا مشاريع كثيره في 2018 فوق 20 مشروع، وصلنا ل 20 مشروع. هني كان اعمل الضربه الاخيره هذه اللي يعني خلاص اللي هي كان اروح اعمل حدث سنوي، حفل سنوي للاداره. الاداره على فكره اسمها Change Management and Process Improvement، هذا الاسم القديم Change Management and Process Improvement. كان نروح نعمل حفل سميناه جاليري ووك، معرض. خذيت الدور الثالث في البنك، هذا الدور اللي هو يعني دور السوشيال، وفيه الكافي شوب وفيه الكراسي والقعده للاستراحه للموظفين. خذيته، عدت تنظيمه، خلينا كل مشروع عليه ستاند ومطبوع المشروع على ورقه A0 كبيره كأنه لوحه فنيه. شلون اللوحات انت مسندهم على الستاندات الخشب، لوحات. فكل لوحه او كل مشروع يوقف جنبه صاحب المشروع نفسه. بعدين انادي جبت نطلب يعني نجيب كيترينج ايس كريم وكوفي وكذي، ونعمل حدث. يعني سويت انفيتيشن للبنك كله مع المانجمنت، الكل يحضر. تعالوا المعرض. ايش المعرض هذا؟ تعالوا وتشوفون، هذا معرض اللين بروجكتس جاليري ووك. فلما حضروا المانجمنت والناس شافوا المعرض وحركه، والناس واقفه، موظفين البنك من كل ارجاء، من البرانشز، من الاوبريشن، من السيلز، من كل مكان، واقفين يعرضون مشاريعهم، هم اللي يتكلمون. انا اعطيت توصيه حق الموظفين، قلت لهم ولا واحد فيكم يتكلم، اللي يشرح صاحب المشروع. ابي يشرح تكنيكلي، ابي يشرح الشارتر، يشرح الروت كوز اناليسيس، يشرح البروسيس مابينج، يشرح بيفور والافتر، يشرح اناليسيس. هو موظف مو متخصص، لان انتم علمتوه ككوتشنج واشتغلتوا معاه في الجيرني، هذه رحله العمل من المشروع. فالمانجمنت لما دخل والناس وصارت سوشيال وزحمه والناس تسال وتفاعل الحين هني يعني صاروا المدراء الثانيين والناس والادارات بدات تستوعب ان لا، يعني هذا فعلا تغيير نوعي كبير. والمانجمنت شاف تفاعل الموظفين، اول مره احنا نشوف الموظف جت انجيج في المشروع مثل من المشاريع مثل هذه. وحطينا الموظفين نفسهم حسوا بالابريشيشن، حسوا بالريكوجنيشن، يعني الكلمه المناسبه لها ريكوجنيشن، انهم بداوا يشوفونهم قدام المانجمنت، قدام السي او، يشكرهم ويثني على عملهم. فحسوا بالثناء، حسوا انهم مميزين فعلا. هذا النوع هذول الموظفين صاروا معانا على طول. يعني صار الموظف هذا قال خلاص انتم امنتوا بفكرتي، فكرتي صارت واقع، صارت واقع. ووك ذا توك اللي انا جيت الفكره صارت واقعيه. فصاروا الموظفين ياثرون على زملائهم وياثرون على زملائهم، يروحون ترى لا، هذا الحين الاداره جديده وفي العمل مختلف. فصار العمل بهذه الطريقه. مرت السنين بهذا المجال وبهذه الطريقه بهذه الميثودولوجيز. صرنا ب 2019 نفس النظام، كبر الفريق، اعطونا ستاف جديد، كبرت الاداره، العدد زاد. انت ارفع الكواليتي بس ليفل. ذكرني ابو ناصر، انت امتى وي جويند بنك بيان؟ 2017 يعني in 2 years، يعني بسنتين عملت ما شاء الله عليك. بسنتين يعني عملنا تغيير كبير كبير جدا. عملنا تغيير كبير جدا. صار التغيير، صار يسمع، صارت الاداره تسمع كل مكان. كنا نسوي awareness sessions، نطلع يوميا فريق، نتوزع البرانشز، الادارات، نص ساعه الصبح نوقف ونشرح الكونسبت اوف لين، طريقه تداول الافكار، شلون الافكار التطويريه شلون تتبلور، كيف تتواصلون معنا، شلون احنا نقدر نساعدكم ان نعمل التغيير في اداراتكم. طيب ابو ناصر، بهمش خلينا نوقف هون لانه لازم ننقل الحلقه الجاي.
أبو ناصر very interesting بصراحة، قصة كتير جميلة very interesting. أنا كأني قاعد أحضر فيلم هيك ثريلر. جميل. جد والله. فبدنا نكمل الحلقة الجاي عشان الناس برضو يعني we want to keep it as short as possible. فأعزائنا المشاهدين إن شاء الله بنكمل الحلقة الجاي، إلى أن نلقاكم في الحلقة القادمة. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشاهدون في الحلقة القادمة. الطريقة المثالية اللي أنا كنت أبيها أبحث عنها، اللي هي إدارة، إحنا نعمل الريكروتمنت، إحنا نحاول نوظف الستاف ونحاول ندخلهم في دورات تدريبية. فعملنا برنامج، أنا عملت يعني سكرت على نفسي، عملت لي منهج كامل سميته لين امباسادورز، سفراء اللين. طبعا هذا بيشجع الشباب انهم يطلعوا بافكار وبصيروا، حتى بيخلق شويه internal competition عشان بالضبط كله بمصلحه البنك. فصاروا الامباسادورز في بعض الادارات عندنا حاليا في وبيان، الموظفين التشينج اصلا ما يدخلونها خلاص. كل الستاف اللي كان معاي دخلتهم، انا علاقاتي جيده مع ايكويت، فكلهم دخلتهم تريننج ايكويت.